الله اوقاتكم متابعينا الكرام، تحياتنا لحضراتكم. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصاديه، غرفة ست ابواب، طابق واحد، ارتفاع الكنتور يكون 2.20 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20. زاوية الملابس تكون بابين كنتوريه نفس ارتفاع الكنتور. خارج هذا الموديل يكون حفر CNC 5 ملم، الدواخل تكون معاكس خشب ابيض 3 ملم. صبغ الموديل يكون درجه اولى بهذا الشكل. نتحول وياكم على التقاطيع الداخلية لهذا الموديل. الابواب متصلات بالطرف، يحتوون على بورة علاقه، نظام التفسيخ والشق فيه صون رماده على طول الباب. الابواب متصلات اللي بالوسط يكونن رف، اسفلهن مجر. الابواب المتصلات اللي بالطرف يحتوون على بورة علاقه.